السلام عليكم. هنعمل النهارده شوربة السي فود، شوربة فواكه البحر المجمدة. ده كان كيس شوربة بحر مجمد، مسكته وفكيته وحطيته في شوية مية بخل. ماشي. وهنا هنعمل ايه؟ معانا معلقة بابريكا ونص معلقة فلفل وحبهان وبصلة ومستكة هنحط الحبهان وكوباية لبن. هنعمل دلوقتي هنحط البصلة والحبهان والمستكة ونديلهم تشويحة مع بعض ونحط عليهم شوربة البحر. انا مشوحاهم في سمنه. بابا اللي عايز يشوحهم في زيت عادي برضه. بابا وكنت حاطه ميه تغلي وتقوم ايه بعد ما تشوحوهم شويه تحطوهم عليها. بابا الميه لغايه اما تغطي شوربه البحر. هنحط لها البابريكا والفلفل وهنحط لها الملح ونسيبها 10 دقايق على النار وبعدين نحط لها اللبن. نسيبها 10 دقايق تقلب على النار، نسيبها تقلب ونحط لها اللبن بعد 10 دقايق. وبعد ال10 دقايق وبعد ما غلت 10 دقايق هنحط لها كوبايه اللبن. ده بقى منظرها. هنسيبها تقلب لها قلبتين وبعدين نطفي عليها. ودي اهي فواكه البحر بعد ما سبناها مع اللبن تقلب مرتين. ولو عايزين تحطوا لها شطه اللي عايز يحط لها. وده بقى ايه منظرها معانا.